ما يصير. هذه المسألة هم اكو مسألة ترتبط بيها، خلي اقولها. الغسل لازم يكون له سبب، يعني مو هالشكل قوترة واحد يقول خلي اروح اغتسل. الحين واحد ما عنده شغل يقول خلي اقوم اغتسل. خب اي مناسبة تغتسل؟ يقول هالشكل اغتسل قربة الى الله تعالى. مو ثابت غسل بلا سبب. نعم وضوء للطهارة قربة إلى الله تعالى ثابت، أما غسل أو تيمم من دون سبب لم يثبت. وأكو شبهة عند بعض المؤمنين، أحيانا أفرضوا يجي من العمل جاي الظهر، يدخل للحمام يريد يتنظف، فيقول أنا داخل للحمام خلي أغتسل بلا مبرر، يعني مو يوم جمعة وكذا. وبعضهم يغتسل ويروح يصلي. هذا كله خطأ. لم يثبت عندنا غسل بلا سبب، يعني مو زماني ولا مكاني ولا فعلي. لازم يكون أحد هالأمور اللي راح نذكرها يتحقق حتى يصح الغسل. هذا الغسل يقول مثلا زيارة الحسين مثلا قربة الله تعالى، أو